خوتي السلام عليكم. حنا في سوق قريعة للطيور المغردة، حنا مع الحسون اللهم بارك. شحال دار هاد الحسون الطافر؟ قرا عود العام تبارك الله. ثمن البيع ديال هذا 400 درهم. هذا جدار هذا شحال عنده؟ وكاين طائر اخر هنايا هو عنده كيبان ياك كيبان. راه مكلم مزيان. شحال ثمن البيع ديالو؟ هذا 600 درهم. صار عنده عامين. جدار عنده عامين 600 درهم. اللهم بارك. راه مكلم مزيان. يبغاه يصيفط لي فيديو والشارع معقول. حسن معروف في سوق قريعة، مولوع عبد الحسون وديما في سوق قريعة. انسان معقول، ما كاينش داكشي ديال التكوبيره يحطوه في الشمس يقول لك هو صحيح. فما حطيتي الطير في الظل كيبان لك ما مقوبر ما والو. وكاين بعض شي وحدين قالوها، قال لك كاين شي واحد كيبقاو يصوروا الطيور في الشمس زعما كاين مقوبرين. سمعناها البارح، سمعتها في واحد القناه انا. حسن رقم حسن رقم الهاتف ديالك شحال؟ 06 51 73 94 19. خوتي ما كاينه لا التكوبيره لا والو، تتصنت اخوتي. ها هو الطائر حتى هويا، ها انتوما كاين لا التكوبيره هما يحزنون. طائر الحسون اخوتي. احنا مع طائر حسون اخر عند الصديق. ها هويا خويا. الطائر شحال عنده؟ خلوي خويا عنده 4 شهور. خلوي عنده 4 شهور. عنده الفيديو ديالو الطلوقات. اللهم بارك. ثمن البيع ديالو اخويا؟ نقولوا 400. ثمن البيع هو 400 درهم. تتصنت لي اخويا عزيز. ها انتم عاقل على القفص، ما كيخاف ما والو. رقم الهاتف تخليه؟ مرحبا اخويا. 06 14 11 24 98. الله يدير الخير اخويا. الله يحفظك خوتي. حنا مع طائر البلبل. الولاع تبارك الله. طائر البلبل المغاربه في الليل وطواط. اللهم بارك. مشي البيع اخويا. لا خويا الله يعاونك خويا. شكرا اخويا. ومشينا مع طائر كناري. اللهم بارك. الله يحفظك الوالدين. شحال الثمن ديال الطائر الابيض؟ 200 درهم اخوتي. مكلم. طائر اخر حتى هو 200 نفس الثمن. الله يعاونك سي شاكير. الله يعاونك هاني. مالو يجري عليك ما تمشيش داك الحل. تابع الكحله. الله يسهل عليك.
اللهم بارك خوتي الطيور بيضاء. هذاك النهار حكيت محمد الماكله مساتلين ما عارفين كما كتشوفوا هما مشمشين هنا. اللهم بارك تبارك الرحمن. هادو كيديروا 200 درهم. تبارك الله. اللهم بارك اللهم بارك. خويا احنا مع الحسون اللهم بارك تبارك الله. انا نجيب شنو هذا ولاد خويا شحال عنده دابا؟ شهرين. عنده شهرين. ثمن البيع 170 درهم. تبارك الله. كاين طائر اخر. هما بغيتو التليفون شنو فيه؟ هذا شحال عنده خويا؟ هذه كانت هو اخويا نسيوه. هذا ما مهابل. ثمن البيع ديالها شحال؟ هذيك وريقه الزنطيط يلاه كتجي فيها قربت. ثمن البيع هو 100 درهم. جدرة ياك؟ جدر. إلا كانوا ماشي شغل اللهم بارك. باغيين هما هذاك الشيء. رقم الهاتف تخليه يا خويا ولا بلاش؟ رقم الهاتف تخليه. رقم التليفون ديالك تخليه. يدوز فيديو. هو 06 90 06 43 24. خويا الحسون. ذكر. ها انثى. اللهم بارك. شوفوا خوتي الله يعاونكم. قديم نقولوا كاين الوطواط عاوتاني. ها هو الوطواط البلبل. شحال ثمن البيع خويا ديال البلبل؟ ثمن البيع هو 25 درهم. اللهم بارك. خلي رقم الهاتف ديالك ولا لا؟ 06 79 06 15 69. ها هو الرقم ديال صاحب البلبل. اللي بغى شي بياسه يتواصل معاه. ونا الخير ان شاء الله. خويا الله يعاونك. خوتي حنا مع طيور الباجي. اللهم بارك. فينا حسن. فين الله راس خويا هنا؟ كاين السبانكر، كاين الريمبو، كاين الفاتح، كاين البلاك وين، اسمينه. كاين البلاك فيت. الاسمينه الاشمينه كلها بياسه وشباب. ريكس فاكتور شحال؟ 60 درهم. 80 السبانكر، الريمبو 150. بلاك فيت 2000 درهم. وهنايا بلاك وين 6000 درهم. 40 درهم بياسه. العادي هنايا. الكراي وينو السانكر. اللهم بارك. 40 درهم. هنا 40 درهم. اللقطه هذه بصح. والكنار وهذا السيباراسيون فيه البيع. شحال ثمن السيباراسيون؟ 160 درهم. جديدة اخوتي هذه السيباراسيون جديدة. كاين الانثى ديال الكناري واجد هذه جامع العش. واجدة جامع العش بيضاء. اللهم بارك. شو ديال الكالوبسات. شحال الثمن ديالها؟ 4000 ريال. 4200 درهم. وكاين الكرابسات كوكسي خدام هذيك انثى. ثمن البيع ديالها شحال اخويا؟ 400. ثمن البيع هو 400 درهم. اللهم بارك. درون طاير. رقم الهاتف تخليه 06 07 07 71 71 47 47 44 44 75. 75. خوتي ها هو رقم الهاتف. السخنة سباشة كاسة. السكنة سباتة. هانتوما تشوفوا السليعة كوكتيل انثى ديال الكنار. والسيباراسيون حتى هي قلنا لها البيع ديالها والثمن. خوتي الله يعاونكم. خوتي حنا مع طائر الحسون. اللهم بارك تبارك الله. ثمن البيع ديالو 200 درهم. 4000 ريال. والكناري شحال الثمن ديالو؟
سوا 200 درهم. تبارك الله. شباب الله يعاونكم. وهاد الوطواط الوطواط ضارب في الكري هادو، شحال الثمن ديالو؟ وطواط الثمن ديالو 150 درهم. البلبل المغربي. تبارك الله. عبد الأخ سعيد سوق بريعة. اللهم بارك. الله يعاون خوتي، احنا في سوق العيون مع الكوكتيل. اللهم بارك. والباتجي خويا. هاد كوكتيل دوكور ايناس كرة بجوجهم. ثمن البيع ديالهم اخويا ثمن البيع هو 350. واحد تباع وواحد باقي. خويا بيروس ريمبو اللي بغى الريمبو الكيمبو كيمبو كاين الريمبو هنايا. شحال الثمن ديالو خويا؟ خويا كيبدا من 100 حتى ل 250. كيبدا من الثمن من 100 حتى ل 250. اللهم بارك. وكاين الطائر عنده حتى هوايا نبيعو خونا. هذا مدريسي. مدريس يا خويا. شحال ثمن البيع ديالو؟ 300 درهم حتى مازوال كلشي تولع. 300 درهم ثمن البيع ديالو. اللهم بارك. الرقم اللي تخليه اخويا؟ ها التليفون ديالك؟ باق خيط 06 06 14 14 92 92 14 15. 14 15. ها هو صاحب كوكتيل الباتجي. خلينا لكم الرقم الهاتف ديالو. الشباب اللي بغى شي حاجه ها هو الكاسات اللي عنده. الله الله يدير الخير اخويا. باقي في سوق العيون مع طيور الباتجي. اللهم بارك. خويا هنا راه راسكين هنا العادي يا خويا. كاين ذكور اناث. شحال ثمن البيع ديالو؟ ثمن البيع خوتي 1000 ريال. ثمن مناسب. انتم تشوفوا الشاشه. وهذا فوقاني حتى هو 1000 ريال. بقى صغير هذا ياكل بالسوران. اللي بغى يروض اخوتي. اللهم بارك. الله يعاونك خويا. احنا مع الكوكتيل خوتي. اللهم بارك. خويا ذكور اينات هنايا شنابر مخلطين خوتي هادو. ثمن البيع ديالهم اخويا شحال؟ ثمن البيع هو 350 درهم. اللهم بارك. اللي بغى يدريسي هاد الشنايبرات هادو. هانتوما تشوفوا الشاشة الكوكتيل طرف ساس. خويا تخلي رقم الهاتف ديالك. احنا اللهم بارك في السليعة. تبارك الله. فصيلة الطباغاوات. خويا الله يعاونك. الله يجيب التيسير.